السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحصة ديال اليوم غادي تكون اول حصة غادي دير السيدة ديالنا، جات باش تسوق اول مره غتجلس في البلاصة ديال السائق. شنو انا بالنسبة لي كمدرب شنو غندير معاها؟ ولا اي واحد طلع في بلاصة تاع الشيفور شنو خصو يدير؟ اول حاجة خصو يتعرف على الطوموبيل، يعني تعرف كل pièce لاش كتصلح وباش كنستعملها، يعني شنو هما الاطراف ديالي باش كنستعملها. نبداو النجاة ديالنا بهذا، هاد الدائرة هذه هو ال direction، هذا هو ال volant، هذا هو اللي كيسير لينا الرويض. يعني ملي كندور هذا لهنا اليمين نعرف باللي الرويضه ديالي دارت اليمين، ملي كندور اليسار كنعرف باللي دورت اليسار. الحاجة الثانية خصك تعرفي هاد ال pièce هذه هو اللي كنستعملوا بها ال signal. طريقه ال signal كاين ثلاثة ديال المستويات. كاينه الدرجة الاولى تنهبطوه باش نديروا ال signal اليسار، والوسط كنحيدوه ما يبقاش خدام ونطلعوه الفوق باش نخدمو ديال اليمين. الطريقة اللي الصحيحة باش كنستعملوه راه ما تنحيدش اليد ونضربو، نخلي يدي شاده في ال direction وكنخدمو غير بالصبعان. استعمليه هبطيه باش نديرو ال signal ديال اليسار مزيان، وباش نحيدوه ديريه في الوسط، وباش نديرو د اليمين مزيان. دابا ديريه في الوسط حيديه. دابا حنا عرفنا هادو، من بعد غنخدمو الضواو. نخدمو حصة مبدئيه. اول حاجة direction، ثاني حاجة خصك تعرفي الرجلين شحال عندنا تما من pièce، يعني ثلاثة د البيدالات. كاين عندنا البيداله ديال اليسار وكاينه الوسطانيه وكاينه د اليمين، ولكن حنا عندنا جوج د الرجيلات. عندنا واحد الرجل كتخدم غير pièce وحده هي د الشمال، هذيك الرجل د اليسار كتخدم ال pièce ديال اليسار. هذاك ال pédale ديال اليسار شنو سميتو؟ L'embrayage اللي هو كتقولوا هنايا l'embrague. صافي، هذاك هو l'embrague بالاسبانيول، l'embrayage بالفرنسي، كنسميوه باللغة العربية في الدروس الواصل. صافي، شنو هو الدور ديال هذا؟ كنخدموه ثلاثة د المرات. كنخدموه ملي كنبغيو نقلعو، كنبداو تاكيين عليه وتنطلعوه حتى النص باش الرويض يمشيو. كنخدموه النوبة الثانية ملي كنبغيو نبدلو ال vitesse، وكنخدموه النوبة الثالثة ملي كنبغيو نوقفو، كنتكيو عليه هو وال frein. دابا هذا بالنسبة للرجل ديال اليسار. نجيو للرجل ديال اليمين، كتخدم لنا جوج les pédales، كتخدم لنا l'accélérateur وال frein. شكون هو هذاك اللي من جهتي؟ مزيان، والوسطاني مزيان. دابا بقات لنا الطريقة باش غادي نستعملوهم. حنا عرفناهم باللي هذاك اللي من هي l'embrayage كنديروه به الرجل ديال اليسار، واليمين كنخدموا بها l'accélérateur وال frein، غير هي الطريقة مختلفه. الرجل ديال اليسار واش كنخدموها بزاف ولا غير مرة مره؟ مادام انها مرة مرة ما خصهاش نعذبوها، ما خصهاش تبقى مريحه. يعني اش كندير؟ كنهزها ونتكي ونحيدها، يعني القدم ديال الرجل ديال اليسار ما بقاش في الارض، بالعكس كيبقى مهزوز، عطاك الرضا. والرجل ديال اليمين مادام انها كتخدم بزاف يا l'accélérateur يا ال frein، كيفاش خصها تكون؟ خصها تكون مرتاحه. وباش تكون مرتاحة كيفاش خصو يكون القدم؟ خصو يكون مريح. يعني الرجل ديال اليمين كنحطها ما بين دوك جوج بيدالات في الوسط وكنبقى نقلو الصبعان من اليمين لليسار. الله يرضي عليك. دابا نجيو لهذا، هذا مبدل السرعه، هذا هو ال levier باش كندوزو المستوى الاول والثاني والثالث والرابع. هذا المبدل ديال السرعه، هذا ال levier هذا، هذا العود هذا وقف في الوسط، في ديك النقيطه الوسط. هذيك النقيطه الوسط هي اللي كنسميوها نقطة عطاله، point mort، صفر. يعني هذا مازال ما خدامش، واقف في بلاصتو. باش نخدموه شنو خصنا نديرو؟ خصنا ندوزوه اما الواحد اما جوج اما ثلاثة اما اربعة اما خمسة اما سته. هاد الارقام شنو هما؟ هما مستويات، يعني الجهد الاول هذا زايد عليه، هذا زايد عليهم، وحنا غاديين. وهذا ديال الرجوع للخلف، يعني ملي كنكونوا كنخدموا première، deuxième، troisième، quatrième، cinquième، الطوموبيل كتمشي لقدام. ملي كنبغيو نرجعوها للور كنبدلوا لهاد الحرف ال R، هو اللي كيرجع ال système ديال الطوموبيل تبقى غادية اللور. كيفاش كنستعملوا هذا المبدل؟ اول حاجة كنأكد لكم عليها الطريقة باش غتشدوا ال direction. ما خصهاش تكون هكا، ما خصهاش تكون هكا، وما خصهاش تزير يدك. يعني جيب يدك حطيها هنا جد ديالنا، شوف غنديرو هكا هكا، يعني هاد الصبعان شادين من هنا، هذا هنا وهذا شاد هنا، لحقاش هاد ال levier مرة غنديه لقدام مرة اللور مرة لعندي مرة لعندك، يعني خص يحكم هاد الصبع وهنا وهنا وهنا. غير علاش ما غطيناش هنا؟ لحقاش ملي كتحطي بهاد الطريقة اش كيوقع لك؟ كتغطي مع ما كتكونيش باقا ما ولفتيش، ما كتعرفيش فين دوزتي. تقدري تبغي دوزي première وتجيبيها ل troisième، تقدري تبغي دوزي deuxième وتجيبي quatrième. داكشي باش كتخليه باين كمبتدئه. في الاول خصك تبداي تشوفي، ولكن من بعد ما غاديش تبقى نشوفو. في الاول غتشوفي بالعينين ديالك ايوا، ولكن من بعد راه غادي تبقى تخدمي غير بالعقل ديالك، كيكون محفوظ عندك. يعني كيكون هذا ال plan هذا، هاد ال schéma هادي، هاد الرموز، هاد الشراطي هادو تيترسمونا في العقل ديالنا. دابا بغيت ندوز première، غنخلي يدك وندوز بها انا. علاش؟ باش تعرفي شحال الشدة ديالك وشحال الجهد. دابا باش نديرو première كتدفعي لعندك، يعني خصو يدوز في هاد الشرطة ويرجع لعند واحد، ودفعي لقدام. واش يدك مزيره ولا مرخوفه؟ مزيان. دابا deuxième، خوي ال caja، عاود جبدي لعندك وجري اللور. troisième، خوي ال caja، ديما جيبيها لصفر ودفع نيشان. واش درت انا شي مجهود؟ مزيان. دابا حنا نمشيو عا من première ل troisième. يلاه دوزي ليا ال première ديالك. primera، دفع لعندك ودفع القدام. مزيان. deuxième، خوي ال caja، عاود جبديه لهنا هايداك. دابا دفعي لعندك ورجع اللور، ها هي deuxième. troisième، خوي ال caja، عاود دفع نيشان بلا ما تعوجي يدك، نيشان دفع نيشان، لا بلا ما تعوجي، شوف نيشان جيبي لهنا، هذيك هي troisième. عاودي عاود، primera، première، ها segunda، جبد لعندك، لا هذيك quatrième، جبدي لعندك وجر اللور. troisième، خوي ال caja ودفع نيشان. هاد العملية غادي نكرروها ونعاودوها ونعاودوها. حنا كنشوفوا ملي نضبطوا موراها اش غنديروا، غنوليو نهزو عينينا نشوفوا في داك ال poteau ديال الضو ونبداو ندوزو. دابا عاودي ليا وانت كتشوفي باش كتحفظي المستويات. première، زيد القدام، شوفي كتشوفي هذا الخط هذا، اسمحي لي نجاة، هذا الخط هذا الشراطي هذا من تما خصو يدوز هذا. دابا نحسبوا هذه هي الطريق وهذا حيط، واش الا بغيت نمشي عند واحد ندوز فوق الحيط؟ خصني ندوز السكه. ايوا صافي، تبعي هذا الشراطي، يلا تبعي. première، مزيان. deuxième، خوي ال caja، يلا ديري deuxième. مزيان. troisième، خوي ال caja، عاوديها بوحدك، يلا. primera، segunda، tercera. مزيان. دابا من بعد غادي نعاودو نخدمو، دابا غير باش الفيديو كيدوز معلومات للناس اللي يستافدوا معنا اللي متبعين. دابا نجيو لهاد ال pièce هذه، هي frein اليد، فرامل اليد. هاد ال frein كيفريني الرويض بربعه، هذا هو اللي كيحكمنا في الرويض بربعه. طريقه الاستعمال راه شحال من وحده كنقول لها حيديه. دابا الا قلت لك انت حيديه، حيديه، نشوفوا حيديه، خطا. علاش؟ حيت وركتي على البوطونه باقي داك العود جالس. شنو غديري ليه؟ كتشوفي هاد الاتساع اللي خارج هاد الحديدة دابا طويل، ملي غادي نهز شوفي فيه مزيان، دخل، لا شوفي، شوفي ليا هذا طويلة هاد الحديدة اللي خارجه، ولكن الا عليتها شوفي ملي غادي نهزها شنو دارت، عاودت دخلات تحركت، عاد نتكي عليها عاد نهبط. صافي، يلا عاودي هزي حتى كتحرك ديك البوطونه عاد توركي عليها، جيبي الصبع يكون واجد هنا، يلا طلع وتكي وهبط. هذه الطريقة باش كنستعملوا ال frein ديال. عاوديها باش كتضبطيها مزيان، طلعي وتكي، عاودي طلعيه دابا انتي، عاودي ليه، عاود هبطيه، très bien، عاودي طلعيه، طلعيه وحيدي يدك، حيدي، عاودي رجعية هبطيه، لا واخا معليش، عاودي طلعيه، يلا تطلعي تتكي هبط. هذه هي الطريقة باش كنستعملوا ال frein ديال اليد. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكون هذه الحصة مفيدة بالنسبة للمبتدئين، ولو انك تكون خديتي ال permis. بالنسبة للاخوات اللي كانوا مازال يعني كيقول لك مازال انا ما كنقدرش، ديري هاد المراحل هادو، طوموبيلتك واقفة في الكراج، ومرة اخرى عاود ديريها وانت واقفة في الكراج، المرة الثالثة يمشي معاك شي واحد يساعدك شي تجزئه ولا شي parking خاوي ويعطيك ديري هاد المراحل شوية بشوية بشويه. الحصة الثانية ان شاء الله يا ربي غادي نديرو كيفاش هاد السيدة غادي تنطلق، يعني شنو هي المراحل اللي كدير باش تحرك، يعني من المقدد الكرسي نجيو حتى les pédales كيفاش غادي تتعامل معاهم ال frein وال accélérateur. السلام عليكم، السلام على الجميع.